ادري انه مجرد ما تسمع اسمه زهيوي صدقك. الكل يفز من مكانه، مو احترام ولا تقدير، خوف وهلع. بس تدرون ان هالكائن المرعب موجود على الارض من ايام الديناصورات، يعني عمره اكثر من 300 مليون سنة. سمعت. يعني قبل لا تنولد انت. الزهيوي عنده قدرات خارقة اكثر من سوبرمان، يقدر يعيش اسبوع كامل بدون راس. يخرب بيته. شلون؟ اي نعم، لانه يتنفس من فتحات بجسمه، يقدر يقعد تحت الماي 40 دقيقة. غواص هذا مو زهيوي. ويتحمل الاشعاعات النووية اكثر من الانسان ب 15 مرة. وعيون الزهيوي فيها اكثر من 4000 عدسة بكل عين. هذا يصير مخرج. صدق. بعد لا يبطل جناحه ويطير وتتحول المعركة الى فيلم رعب. كني اشوفك فوق الغلفه تركض. واصلا له فوائد. تدرون ان الصين فاتحة مزارع عملاقة ومقفله، ركز على كلمة مقفلة، يربون فيها مليارات من الصراصير. صرصور طل من الشباك. المهم لانهم يطحنونه ويطلعون منه شراب طبي وكريمات لمعالجة القرحة، الحروق، وحتى التهابات المعدة. في دراسات بريطانية اكتشفت أن مخ الزهيوي في مواد تقتل البكتيريا المستعصية اللي تعجز عنها أقوى المضادات الحيوية. هذا مو زهيوي، صيدلية. المهم للحين تخاف منه؟